أنها تزيد التمرين وشبه التمرين. فالتمرين أن يكون مدخولها مالكا لما سبق. إذا كان مدخولها مالكا لما سبقها، أو إن شئت تقول أن تقع بين شيئين الثاني منهما مالك للأول، أو أن تقع بين شيئين الثاني منهما مالك للأول. طيب، مثاله الكتاب للطالب، كتاب للطالب. الله هنا أي ملك للطالب، أي ملك للطالب. أيها الأصل الأول الثاني مالك للأول، يعني مدخولها مالك لما قبله، وقد يتأخر عن قبله لله ملك السماوات، فهنا تأخر الأول عنها وعن الثاني، ولكن لا تغير. فلله ملك السماوات، الله هنا الملك، لله ما في السماوات أيضا مثله، يعني ملك لله. وشبه وهو ما يسمى بالاختصاص، تكون لنا أيضا بالاختصاص، وهو أن يكون مدخولها مختصا بالأول لا مالكا، يكون مدخولها مختصا بالأول لا مالكا. مثاله الطريق بالجادة، طريق بالجادة، أو الجنان بالجنة. هذا هنا ملك، لكنه صفات شبه ملك. وكذلك أيضا نقول العلق من بهيمة، أنه ملك من الصفات ما تملك، لكنها تختص به، وهذا ما نقول وشبه. كذلك أيضا وفي تعزية أيضا، اللهم من الملك قال وفي تعزية أيضا قسم، وقسم في تعزية، يعني أيضا أن اللام تأتي بالتعزية. إيش معنى التعزية؟ معنى التعزية أن تدخل على مفعول عامله ضعيف ليتعدى إلى المفعول، مثل العامل ضعيف فتتعدى إلى المفعول للتقوية. نعم، مثل اسم الفاعل مثلا إذا تأخر يضعف عمله، تقول مثلا أنا ضارب لزيد، أنا ضارب لزيد، أصلها أنا ضارب زيدا، أنا ضارب زيدا. وكذلك تقول أنا لزيد ضارب، أنا لزيد ضارب. فالأمر هنا ما تفهم ولا تشبه، لكنها بالتعبية تعدي عامل لضعفه، لأنها تعدى إلى المفعول بنفسه لأنه ضعيف، تسمى بالتعبية أو تعبية العامل إلى معمول إذا كان ضعيفا بتأخر أو غيره، فإنها تأتي بالتعبير. كذلك أيضا للتعليم، تأتي للتعليم كثيرا. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، وكأنكم تقولون إن يعبدون فعل وليس بالاسم، لكن يقول إنه فعل مؤول بنفسه، والتقدير إلا بعبادته الله هو للتعليم. وكذلك أيضا قوله تعالى هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا، خلق لكم يعني بأجل ما في الأرض جميعا. اللهم هنا للتعليم. إذا الأمر الثاني
لا بالعمل فهذه الاستطاعة تأخذ بقول المؤلف جزء أي جئت لأقرأ أي يقرأ الله هنا بالتعليم اللام بالتعليم وكذلك كل أفعال الله تعالى تتعبد بالله هي التعليم سبحان الله أتبع في ليلة من مثل الحرام ومثل الأفضل الذي لا رحم حوله نريه من آياته اللام بالتعليم وتعليم وفي تعليم الأولى وتعليم الاسم أو الشبع القاعدة من هذا البيت تأتي اللام بالنون وشبع وتأتي أيضا بالتعديل وتأتي بالتعديل وسبق من تأتي بمعنى آخر من الغاية من ذا الغاية من ذا حتى ولا من تفنها الكبر وزيد والضربية استلم بلا وفي وقد يبينون السبب. ايش معنى قوله به؟ أي أنها تأتي زائدة تأتي اللام زائدة وهذا غير لام الثانية كما تأتي زائدة ما له معنى إطلاقا لا تأتي ولا غير المثال عنده في الشرط تعالى نعم. هذا المثال الذي ذكره إن كنتم بالرؤيا تعبرون فيه نظر وهو النظر أن اللام في قوله يقبلون يظهر أنها التعبير وأنها دخلت اللام على المفعول بضعفه بتقدمه إن كنتم بالرؤيا تعبرون إذا ما جاء أن التحديد إن كنتم بالرؤيا تعبرون إن كنتم بالرؤيا تعبرون نعم قال قوله يقول لهم زائدة ولكن يظهر أنها من التعبير بسبب تأخذ العام بسبب تأخذ العام لا هي أعدل المضارع على ما هو لكن هو إذا تأخر العام لا بد أن يضعف هذا غير الإنسان. طيب نأخذ هذا المثال ونمثل به بناء على رأي الناس اللام هنا زائدة لأن الفعل يمكن أن يتسلط على مقصودها بمقصود يمكن أن يتسلط الفعل على مقصودها بمقصود وإذا مثلا إن كنتم الرؤيا تعبرون إن كنتم الرؤيا تعبرون فعلى هذا الدين على رأي الزائد وعلى ما أظهر أنها تأتي أنها ومثلوا بالزائدة بما يجري كثيرا في قوله لا أبا لك فإن تكاليف الحياة ومن يعش 80 حولا لا أبا لك يفهم قالوا من هنا زائد والدليل على زيادتها أن أبا أعربت بالألف ومن شرط إعراب هذا الألف انتظار ولو قلنا إن اللام غير زائدة لكان يقول لا أبا لك أو لا أبا لك بدون ألف فلما أعربت بالألف دل هذا على أن اللام واحدة وأصلها لا أبا طيب هذا أحد الوجود في قوله لا أبا لك وفي وجه آخر أنه على الواقع من الخمسة الألف مطلقة فلا تجيها
وإن عليكم حافظين. لا مستقيم من حتى قوله يريدون أن يخبروا الله. أي نعم، هذا أيضا زائد، هذه زائد، لأن هذا يريدون أن يخبروا الله وأطاعوا. ومنها أيضا من أولد الله يريد عنكم الجد، يعني يريد أن يريد. وهذا والظرفية تبين الظرفية يقدم لقوله استبين، يعني استبين، يعني أنها تأتي ألا للظرفية ألا، والظرفية تستبين بذا وقد يبينان السبب، يعني يستبين الظرفية التظهير، يعني أنها تأتي ألبا وفي تأتي الظرفية. أما ألبا ومثالها قوله تعالى وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل، وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل، يعني وفي الليل، يعني وفي الليل. وهو كثير في الكلام العربي والغربي، فكما كان فتنجد غنيدة، فتنجد بريدة، تنجد الجزائر، تنجد مكة، تنجد الرياض، وهكذا. الجمهور في هذا المقام في هذا المثل بالظرفية، فهو تأتي أيضا للظرفية كثيرا، ومنه تقمت بسلطان يعني في سلطان. طيب استبين بذا وفي الظرفية كثيرة جدا، في الظرفية كثيرة جدا، مثل دخلت في المسجد وكنت في البلد الفلاني، وفي القرآن أيضا كثيرة، وفي الأرض آيات المسلمين، في السماء رزقكم وما أدراك لكم معين. نعم. وأما الذين جابت وجوههم ففي رحمة الله. وهكذا فضيلة الرسول كثيرة جدا. وقد نعم الزمنية والمكانية وكذلك الزمنية والمكانية. هنا لا الأكثر فيه الأكثر بقية فيه. وقد يبينان السبب، قد يبينان كان عند وفيه، قد يبينان السبب يعني قد تأتيان للسببية، قد تأتيان للسببية بأن يدخلان على السبب. أنتم ظاهرين عندكم اختلاف. نعم. وإلا ما تستطيع هذا الكلام أيضا نشر منها المعاني بيدك معناه أن الباء تأتي للاستعانة، الباء تأتي للاستعانة، والاستعانة طلب العون. ومعنى الاستعانة أن الباء تدخل على ما تطلب الاستعانة منه، على ما تطلب الاستعانة منه، مثل استعين بالله، عندهما الاستعانة، الباء الاستعانة، أي أنه سبحانه وتعالى يطلب العون منه، فإذا دخلت على ما يطلب العون منه فهي الاستعانة. وعبد معنى عبد يعني أنه يعدى بها الفعل اللازم
هذا معنى أنها تأتي للتعدية، أي لتعدية الفعل الله. مثال ذلك قوله تعالى ذهب الله بنورهم، ذهب الله بنورهم. أصل ذهب فعل الله، ذهب فعل الله، وقال ذهب الرجل وما أشبه فهو فعل الله لا يتعدى. وأذهب فعل متعدى، أذهبت زيدا، أذهبت المال وما أشبهه. طيب ذهب الرجل لازم، وأذهبت المال متعدي، أليس كذلك؟ طيب هنا ذهب إذا أردنا أن تتعدى إلى مفعول فإما أن ندخل عليه همزة أو نأتي بالباء. فهمتم يا جماعة؟ ذهب الله بنوره، الآن أتينا بالباء ليتعدى الفعل إليه، يعني الفعل لازم، يعني الفعل كان لازما. ما رأيكم في غير القرآن لو قيل أذهب الله نوره؟ يصلح؟ يصلح. إذا قال بالباء للتعدية، أي تعدية الفعل اللازم إلى مفعوله، وهو الفعل اللازم إلى مفعوله. أما فهمت؟ طيب وعد عوض معناها أن الباء تأتي للتعويض لأن يكون مدخولها عوضا عن غيره، وهذا كثير جدا. كل الباء اللي تدخل في البيع والشراء تكون للتعويض. اشتريت كتابا بدرهم، الباء للتعويض. أفهمتم؟ طيب هل مدخولها هو العوض ولا ما سبقها هو العوض؟ الحقيقة أن كل واحد منها عوض عن الثاني، لكنها دائما لا تدخل على الثمن، تدخل على الثمن. ولهذا قال الفقهاء يتميز ثمن عن مثمن بالباء، فما دخلت عليه الباء فهو الثمن. فإذا قلت يعطي الثوب بدرهم فما هو الثمن؟ وإذا قلت يعطي الدرهم بثوب الثمن الثوب، الثمن الثوب. إذا ما دخلت عليه الباء فهو الثمن. هذا معنى قول المؤلف عوض. الفقه من الإلصاق، وهو مباشرة الشيء بالشيء. وقد يراد بالإنفاق مجاورة الشيء بالشيء، والإنفاق يراد به مباشرة الشيء بالشيء، ويراد به مجاورة الشيء بالشيء. فهمتم لا؟ طيب الإلصاق المباشر مسحت رأسي بيدي، مسحت رأسي بيدي، وش هذا؟ إلصاق. أمسكت ثوبي بيدي، إلصاق أيضا. امسكوا برؤوسكم، إلصاق. مباشر ولا مباشر؟ طيب مررت بزيد، هذا إلصاق لكن غير مباشر ولا لا؟ ولهذا كنا من عنده لا ينزل بينه شبر أو ذراع أو أشبه، ولا كنت ظهرت بظهره؟ ما هو ذلك. فعلى هذا يكون الإلصاق إما مباشرة وإما مجاورة، مررت بزيد. قال هذا قائل ما معنى الباء مررت بزيد؟ لا قربه يسمونه الإلصاق، معناها الإلصاق. وقد زعم بعض النحويين أن جميع معانيها تعود إلى هذا، تعود إلى الإلصاق.
ثم عنه. ولكن الحقيقة أننا لو تركنا هذا المسلك فوجدنا أنه لا تكون للإطلاق في بعض المواضع إلا بتكلف شديد ولا حاجة إلى التكلف. الأولى أن نقول كما قال ابن مالك إن الإطلاق من بعض معانيها وليس كل المعاني. ومثل مع ومن وعن بها انفق. مثل مع ومن وعن بها انفق، يعني تأتي بمعنى مع، تأتي بمعنى مع، وتأتي بمعنى من، وتأتي بمعنى عن. طيب تأتي بمعنى مع كما لو قلت بعتك الفرس بلجامه. بعتك الفرس بلجامه، المعنى مع لجامه، مع لجامه. أولا بعتك السيارة بشرائها. لا بشرائها أي مع شرائها. أما بمفاتيحها معه بعتك السيارة بمفاتيحها أي مع المفاتيح. واضح؟ طيب لا من السيارة بل هذا غيره ما لا عكس يعني يقلها غيره يعني. طيب ومثلنا ومن تأتي أيضا بمعنى من، ونفسر لذلك بقوله تعالى عينا يشرب بها عباد الله يفكرونها تفكيرا. يشرب بها عباد الله، قال معنى يشرب بها أي منها، لأن العين يشرب منها لا بها، لا بها، فتكون هنا بمعنى بمعنى من. وقد سبق لنا أن الصحيحة في هذه الآية أن الباء للسببية لا بمعنى من، وأن يشرب مضمنة معنى يروى، مضمنة معنى يروى، ومعنى يشرب بها أي يروى بها عباد الله، يروى بها عباد الله. عرفتم؟ وذكرنا أن الأصح أن يضمن الفعل لا أن يجعل الحرف بمعنى حرف آخر، لأن تضمين الفعل يستلزم معنى أصل الفعل وزيادة. فقول يشرب بها إذا قلنا أن يشرب مضمن معنى يروى تضمن الشرب والري هنا. كذلك بمعنى عن، بمعنى عن يعني تأتي الباء بمعنى عن. هو عندكم هنا بمعنى عن، وش مثاله؟ الباء بمعنى عن مثل لا لو قلت نعم لا لو قلت مثلا سألتك بعلم يعني عن علم. طيب هل منها مثلا رضيت بفلان رضيت بالله ربا أو رضيت عن الله ربا؟ لا. طيب سأل سائل بعذاب واقع يقول معناه عن عذاب واقع. نعم. وقال بعض أهل العلم إن البر على بابه، وأن المعنى سأل سائل وأجيب بعذاب واقع لكافرين، وأن السؤال هنا ضمن معنى الجواب، ويكون هذا أبلغ. لأن الآن لو قرأنا عليكم سأل سائل عن عذاب واقع بالكافرين والأولاد من المعارض لا الجواب، فكل الآيات اللي بعدها واحدة في ضمن السؤال. الواقع أن الآيات تجيب عن هذا السؤال،
ولهذا قال بعض العلماء إن الباء هنا على أصلها، وأن السؤال هنا ضمن معنى الجواب، لأنه قال سأل سائل فأجيب بعذاب الواقع الجبري إلى آخره. والجماعة ومن وعن بها انطقي إلى آخره. ثم المعاني للباهي الظرفية والسببية والاستعانة والتعبية والتعويض والإنشاء ومثل ما ومن وعن تسعة معاني. أو نقول ما تأخذ المصاحبة عن المواقع، المصاحبة لأن الصاحب إما أن يكون قريبا منه أو مباشرة له، وعلى هذا فلا تأخذ عن الإرسال. نعم، ولكنه إما أن يكون حسيا أو معنويا، فقوله سبحانك اللهم وبحمدك ألبى هنا للإرسال. وقيل إن الباء للاستعانة أي سبحتك بحمدك، فعلى المعنى الأول تكون جملة جامعة بين التنزيه والثناء، يعني تسبيح ثم حمد. وعلى الثانية المعنى الثاني الذين يقولون إن الباء للاستعانة يكون هنا الجملة مشتملة على أي شيء، على التسبيح، لكنه بمعونته التي تحمد عليها. وعلى هذا فكونها المصاحبة أولى، فكونها المصاحبة أولى، لكن بعضهم لما عدها قال لأن المصاحبة داخلة في الإنسان. قال يا صالح حجاج ذهب الله بنوره. لا تقل كيف قلت على وهي حرف ثم مبتدأ، والمبتدأ لازم، لأني أقول إذا أريد بالحرف لفظه صح أن يكون مبتدأ وأن يقع عليها عمل العامل، لأنه كان إذن معنى هذا اللفظ الاستعلاء، هذا اللفظ الاستعلاء، بخلاف ما إذا قلت الماء على السطح ما تقول على مبتدأ، فهنا إذا قلت بالحرف لفظه صار اسما على للاستعلاء، أي لاستعلاء شيء على شيء، وهذا واضح جدا. نعم، كلام الخبر هذا يكون على سبيل التسامح، على سبيل التسامح. وبعض المحمول بالله هو الخبر، شو نقدر؟ إذا قلت مثلا المال لزيد، بعضهم يقول لزيد دائما متعلق المخصوص خبر المبتدأ أي كائن، وبعضهم يقول أن جار مجرور نفسه هو الخبر. فنقول وقد مر علينا هذا الألفية بقوله ناوينا معنى كائن أو استقر، فإنها اختلف الشراح بقول معنى كائن. لا أتكفى عن هذا. أنا ما أقول لكم قاعدة وأقول لهم أنا مفوضكم اختياري في مسائل النحو الأسهل، كل ما اختلف في النحويين فأنا اختياري الأسهل. قال على للاستعلاء، إيش معنى الاستعلاء؟ علو شيء على شيء، وهذا واضح جدا. ولهذا على حتى هي نفسها فيها حروف العلو، هي نفسها فيها حروف العلو، فيها العلو واللام والألف. مثال ذلك تقول الرحمن على العرش استوى،
الرحمن على العرش استوى، فعلى هنا للعلو. وتقول مثلا الماء على السطح، وتقول السماء على الأرض، السماء على الأرض. هذا العلو هل يلزم المباشرة أو لا تلزم المباشرة؟ لا تلزم، قد تكون مباشرة وقد تكون غير مباشرة، أليس كذلك؟ ثم العلو قد يكون حسيا وقد يكون معنويا. فقل مثلا من على هؤلاء الجماعة، من على هؤلاء الجماعة، يعني من هو الوالي عليه، هذا العلو حسي ولا معنوي؟ نعم، لأنهم تركتم عليهم. وتقول ركبت على البهيمة أو على السيارة، هذا علو مباشر، علو مباشر. طيب، قال ومعنى في وعن، إيش معنى في وعن؟ يعني ولمعنى في على الاستعلاء، ومعنى معطوف على قوله استعلاء، يعني وعلى ولمعنى في، يعني وتأتي على بمعنى في. مثلوا لذلك بقوله تعالى ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها، على حين، قال المعنى في حين غفلة من أهلها، في حين غفلة من أهلها. ومعنى عن تأتي، نعم، ومعنى في وعن، يعني أن تأتي في بمعنى عن، تأتي على الاستعلاء، ومعنى في وعن، يعني أن على تأتي بمعنى عن، أن على تأتي بمعنى عن. ومنه قول الشاعر إذا رضيت علي بنو قشير، إذا رضيت علي بنو قشير، المعنى إذا رضيت عني بنو قشير، إذا رضيت عني بنو قشير، فعليه تأتي على بمعنى عن. ثم قال بعن تجاوزا عنا من قد فتن، بعن تجاوزا، أراد الشطر بعن جار المجرور متعلق بعنا، تجاوزا مفعول مقدم لأنا، نعم. ومن قد فتن من مبتدأ، وقد فتن الجملة خبره. بأن تجاوزا عنا مثل ما يرد عنه، بأن تجاوزا عنا فعل الماضي، ومن فاعل، وقد فتن الجار الفعل فعل الموصول لا محل له من الإعراب، يعني عنا الذي قد فتن. وعنا بمعنى قصد، عنا بمعنى قصد، الله جاءت من نور. بعن جار مجرور متعلقة، يعني كله عن البيت هذا كله عين، نعم. بعن جار مجرور متعلق بعن، تجاوزا مفعول مقدم لإيش؟ بعن، عنا فعل الماضي، ومن اسم موصول فاعل، وقد فتن جملة فعلية صلة الموصول لا محل لها من الإعراب. وترتيب البيت عنا من قد فتن تجاوزا بعن، عنا من قد فتن تجاوزا بعن. إيش معنى عنا؟ القصد وأراد، يعني أن عن من معانيها المجاوزة، يعني المجاوزة.
المجاوزة معناه مرور شيء بشيء وانتصاره عنه، هذه المجاوزة. مثال: وما فعلته عن أمري. ويقولون رميت السهم عن القوس، يعني مجاوزا القوس. نعم. وقد تجي موضع بعد وعلى. قد تجي مهلة لي عن تجي موضع بعد عن كلام من هذا بعن تجاوزا. كلام على في قوله بعن تجاوزا. الشكل الثاني هذا تتكلم عن الأول شوفوا على الاستعلاء وما نصيب عنه انتهى. هذا معاني على الاستعلاء بمعنى في بمعنى عن ثلاث معاني انتهى منها. هذا بالنسبة لها نجي قال بعن تجاوز عن ما قد فكان هذا سطر جديد بمعاني عن معناها المجاوزة. فهمت غانم؟ طيب. وقد تجي أي عنها يعني هي أقل مذكور. وقد تجي عن موضع بعد وعلى. قد تجي موضع بعد يعني قد تأتي بمعنى بعد فتكون للترتيب مثل ذلك بقوله تعالى لتركبن طبقا عن طبق. لتركبن طبقا عن طبق أو طبقا بعد طبق. طبقا بعد طبق. فهمتم الآن؟ طيب. ألا يمكن أن نقول إن هذا المعنى يرجع إلى المجاوزة؟ ما يمكن؟ ها؟ ليش؟ لأن معنى تنتقلون من حال إلى حال فتجاوزون الحالة الأولى وتنتقلون إلى الحالة الثانية. ولهذا الأصل في عن أن تأتي بالمجاوزة في الواقع. الأصل فيها أن تأتي بالمجاوزة، لكن في بعض الأحيان تكون واضحة. بعض الأحيان تحتاج إلى تأويل إلى قصد تحتاج إلى تأمل. ولكن مع ذلك هم يقولون إن هنا لتكون طبقا عن طبق أي بعده. والحقيقة أن ما بعد الشيء فإنه مجاوز للشيء. وقد تكون بعده وعلى يعني تأتي عن بمعنى على. لا مثل له بقول الشاعر لا ابن عمك ما أفضلت في حسد عني قال ما أفضلت في حسد عني أي ما أفضلت علي. لا أفضلت يعني أنك لا أفضلت علي بحسد. شوف هذا الشمول هذا المعنى شمال إذا أفضلت أفضل كان النار والسواء من المصاب الصلاة. لكن شمال دي يذكر يصح إذا ما أفضل يصح التصوير يصح وجهين يعني لا جاء تفاعل علي أو لا جدت علي. طيب قوله علي عني بمعنى على وقد تجي موضع بعد وعلى كما على موضع عن قد جعل يعني كما أن على تأتي بمعنى عن. إذا قال قائل أليس هذا تكرارا؟
لأن ربنا قال على والصلة وما نفي وعن. البيت الشطر الثاني شطر كامل يفيد أن على تأتي بمعنى عن. هل أقول ألا يقول قائل إن هذا تكرار من ابن مالك؟ الجواب هو في الحقيقة من حيث المعنى تكرار لا شك في هذا، لكنه تكرار لفائدة. فائدته هي أن هذين الحرفين وهما عن وعلى يتناوبان المعنى، كل واحد منهما ينوب عن الثاني. فكما أن على تأتي بمعنى عن وتحل محلها أقامت الحجة عن عليها، وقال زوجي تجين محلي لازم أنا أبدأ محلك أيضا، فصار يتناوبان، هذه تأتي محل هذا وهذه تأتي محل هذا. فكان ابن مالك في الشطر الأخير يقول إن هذا من باب تناوب الحروف، فهذه كما تأتي في موضع هذه أيضا تأتي في موضعها. قال فائدة قوله كما على موضع عن قد جعل. نعم لا هم صالح كما على موضع عن سماحة. نعم تناوبا عن وعلى دائما الإنسان معنى معنى واحد. لا خلاف إلا معنى، لكن أحيانا تأتي هذه في محل هذه وهذه في محل هذه. إن قال المؤلف شبه بكاف، شبه بكاف يعني ائتي بها للتشبيه، وعلى هذا فتكون المعنى أن الكاف للتشبيه، وهذا واحد. مثاله تقول زيد كالبدر، زيد كالبحر، كالبدر في الجمال وكالبحر في الكرم أو في العلم، وقال هذا وهذا شبه بكاف. وهذه أمثلة كثيرة في القرآن وفي غير القرآن، أو كظلمات في بحر اللجي، أو كصيب من السماء مثلهم كمثل الذي استوقد نارا. أمثلة كثيرة في القرآن وفي غيره كاتب التشبيه شبه بكاف. وبها التعليل قد يعنى، بها جار متعلق بيعنى، والتعليل مبتدأ، وجملة قد يعنى خبره. بمعنى يعنى يقصد، يعني وقد يقصد بها التعليل، قد تأتي الكاف للتعليل، وقد هنا تفيد التقليد، وهو كذلك بالنسبة للتشبيه، يعني معنى التعليل في الكاف قليل بالنسبة لمعنى التشبيه. مثاله قوله تعالى واذكروه كما هداكم، اذكروه كما هداكم. ليس المراد تشبيه الذكر بالهداية، بل المراد تعليل الأمر بالذكر بالهداية. نعم أي واذكروه بهدايتكم، وأنتم بهدايته إياكم، بهدايته إياكم، فاللام هنا للتعليل. ومثلها على القول الصحيح اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم، يعني لأنك صليت على هؤلاء وأنت صاحب الكرم أولا وآخرا، ومن أجل أنك صليت على هذا فصل على هذا. وبهذا المعنى يزول الإشكال الذي أورده كثير من أهل العلم على هذا الحديث، وقال اللهم صل على محمد كما صليت، والمعروف أن المشبه به أقوى من المشبه، هذا معروف.
ومعلوم أن الرسول صلى الله عليه وسلم أفضل من هؤلاء، فكيف يشبه الأفضل بالمفضول؟ كذلك يعني كل أجاب بجواب، ولكن إذا قلنا إن الكاف هنا للتعليم وأن ذكرها من باب التوسل بنعم الله السابقة على نعمه اللاحقة، إذا قلنا بهذا فإنه يدل شأنها إليه. وزائدا لتوكيد ورد رحمه الله بن مالك، يعني وورد زائدا للتوكيد. قوله زائدا لما كان يخشى أن يقال لا فائدة له قال لتوكيد، عرفتم؟ فإذا قال لماذا لم يقلها في مبتدأ؟ يعني قال وفيه مبتدأ ذكر تأتي زائدة، قلنا لأنه يشير إلى آية من القرآن اشتهرت بين الناس، وهي قوله تعالى ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، فلهذا نص على أنه التوكيد، لأنها الآية تدل على امتناع مشابهة المخلوقين للخالق، وقربت أقوال الناس فيها، قربت فيها أقوال الناس، فبعضهم قال كذا صرفحتين رهيب صرفحتين، فمن أجل هذا اختلفت أقوال الناس فيها كيف يخرجونها. فقال بعضهم إن الكاف زائدة، وهذا الذي مشى عليه مالك وهو مشهور، وعلى هذا فيكون تقدير كلام ليس مثله شيء، يعني ليس شيء ينزل الله، وهذا معنى واضح وبسيط. وتكون الكاف للتوكيد كأن المثل نفي مرتين، كأنه نفي مرتين، لأن كاف للتشبيه ومثل للتنفيذ فكأنه نفي مرتين، نعم، أو كأنه نفي المماثل بالمشابه. نعم، الفرق بين التشبيه والتمثيل: التمثيل المطابقة من كل وجه، والتشبيه المقاربة، يعني المماثلة في أكثر الصفات، ولهذا يجب فلان شبيه بفلان، مثل لا مقارب في أكثر الصفات، لكن فلان مثل فلان مقارب. طيب هذا وجه. الوجه الثاني يقولون الزائد مثل كلمة مثل، يعني ليس كهو شيء، وهذا كما قلت لكم قبل قليل عند قولي بمثل ما أنتم به خلاف الأولى، لأن زيادة الحروف أهون من زيادة الأسماء. والقول الثالث أن مثل بمعنى صفة، أي ليس كصفته شيء من الصفات. نعم. والقول الرابع أن مثل بمعنى ذات، ليس كذاته شيء. وهذان الأخيران القولان إنما لجأ إليهم القائل فرارا من إثبات الزيادة، وإلا فهما بعيدان من ظاهر الله، لكن قال بدل ما أقول الكاف زائدة أو مثل زائدة أقول ليس كذاته شيء أو ليس كصفته شيء. ولكننا نقول ما دامت اللغة العربية فيها مثل هذا الأسلوب وصفات الكاف تأكيدا رحمه الله فلا مانع. الله تعالى نزل القرآن بلسان عربي مبين، والعرب إذا قالوا ليس كمثل فلان نعم
معناه أنه لا يمكن أن يكون أحد يماثله أو يقاربه. وأنشدوا على ذلك: ليس كمثل الفتى زهير. ليس كمثل الفتى زهير، قالوا ليس مثل الفتى زهير. نعم، فهذا معروف في اللغة العربية. الخلاصة الآن أن الكاف تأتي زائدة لكن للتوكيد، وأن ابن مالك رحمه الله إنما قال بتوكيد في هذه المسألة ولم يقلها فيما سبق، لأنها اشتهر فيها هذا المثال الذي يتعلق بصفات الله تبارك وتعالى. نعم. نعم. أصل رضي ما تعتمد عنه اسم في اللغة العربية. مثاله: ما رأيت كاليوم قط. ما رأيت كاليوم قط، أي ما رأيت مثل اليوم قط. وهل هذا قياس أو ثناء؟ الظاهر أنه قياس، وأن كل شيء يطلع عليه القياس يصح أن تكون بمعنى مثل إلا إذا وجد معنى. الكاف تصح أن تكون بمعنى مثل ما لم يوجد معنى. حتى زيد كالبحر يصح أن نجعلها اسما، ونقول الكاف اسم بمعنى مثل، كاف اسم بمعنى مثل، وحينئذ تكون مبنية على الفتح في محل جملتها رفع أو نصب أو جر حسب الحال. فزيد كالبدر أو زيد كالبحر، وزيد مبتدأ وكالبحر الكاف اسم بمعنى مثل، وهي مضافة إلى البحر مثل مضاف والبحر مضاف إليه. فعلى هذا نقول إن تأتي اسما قياسا لا تناهي. أما ظاهر كلام ابن مالك بقوله واستعمل اسما فإن ذلك تناهي، يعني استعمل ولكن أكثر منه أنت، فيقتضي أن يكون ذلك صناعيا، وأما أنت فلا تستعمله. نعم. وكذا من وعلى، وكذا عن وعلى، وكذا عن وعلى، يعني واستعمل كذلك عن اسما، وكذلك على استعمل اسما، على أيضا استعمل اسما. فعن يقول المؤلف من أجل ذا عليهما من دخل، يعني من أجل استعمال عن وعلى اسما صح أن يدخل عليهما من. وقوله استعمل اسما الإعراب بسنه استعمل بين المضارع بالمجهول ونائب الفاعل المستتر يعود على الكاف، واسما حال من نائب الفاعل الثاني. وكذا عن مبتدأ وخبر وعلى معطوف عليه. ومن أجل ذا متعلق بقوله دخل، ومن أجل ذا ومن مبتدأ ودخل الجملة خبر، وعليهما متعلق بدخل، يعني من أجل كونهما اثنين صح دخول من عليهما. وهنا الشارح خالف المعنى، فإن الشارح يقول ما يستعملان اسما إلا إذا دخل عليهما منه، وليس كذلك، فإن ظاهر كلام ابن مالك هو الحق أنهما يستعملان اسما مطلقا، وأن الدليل على أنهما يستعملان اسما هو دخول منه. أما كلام الشارح فيقول ما يكونان اسما
إلا إذا دخل عليهما من، ولكن ما في المتن أو، يعني أن عن يجوز أن تكون اسما، يجوز أن تكون اسما. كيف تكون اسما؟ نعم، تقول مثلا مررت من عن يمينه، مررت من عن يمينه، دخل عليها من، ومن حروف الجر ما تدخل إلا على اسم. أفهمتم؟ طيب من عن يمينه شوف عن بمعنى إيه؟ بمعنى جانب. مررت من عن يمينه أي من جانب يمينه. مررت من عن شماله أي من جانب شماله. كيف نعرف من عن يمينه؟ نقول من حرف جر، عن اسم مجرور بمن، عن اسم، نعم، عن مجرور بمن، وعلامة جر، أقول علامة جر اسم مجرور باسم مبني على السكون في محل جر. فهمتم؟ عن مضاف ويمين مضاف إليه، ويمين مضاف والها مضاف إليه، يعني اسم خارج تكون. وكذلك تعالى تقول نظرت إليه من على السطح، نظرت إليه من على السطح، فتكون معناها فوق، تكون معناها فوق. وإعرابها أن تقول من حرف جر وعلى اسم مبني على السكون في محل جر من، وعلى مضاف والسطح مضاف إليه، نقول لقاف عن جبل يتصل قبل في آخره. عرفتم الآن؟ طيب، إذن عن تأتي اسما، وكذلك على تأتي اسما، وتأتي فعلا على. ثم تأتي تأخذ الرسم فقط، الرسم فقط يأخذ، أما اللفظ هو تقول على الماء على السطح، على العتبة، على الماء وعلى العتبة. تقول على فعل الماضي وعلى الثاني حرف جر، واضح؟ فصارت على الآن تأتي اسما وفعلا وحرف، تأتي اسما وفعلا وحرفا. ومن تأتي حرفا، تأتي اسما، من تأتي اسما، تأتي داخل تأتي فعلا، تأتي فعلا، تأتي فعلا الأمر. من معنى يمين، لكن ما يتعجل من، لأن معنى يمين بما يكتب، فلقيت من فمعناها اكتب، لكن ما أحد من يوجه الأمر لكم هذا، لأننا على كل حال بس اللفظ واحد لكن يختلف المعنى. ما الذي يعين المعنى؟ سياق الكلام، وهذا وأمثاله كثير يؤيد ما ذهب إليه الشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله لأنه لا مجاز في اللغة العربية، وأن الكلمات ليس لها معنى ذاتي هو معناها، وأن الذي يحدد معنى الكلمة هو سياق الكلام. وإذا تدبرت كلامه وجدته حقيقة. وأهم شيء عندي باعتبار كلامه، أهم شيء هو أن نوقد الباب أمام أهل التحريف في الأمور العلمية وفي الأمور العملية، الأمور العلمية والعملية، لأن أهل التحريف ليس هذا في العقائد فقط، وليس في الأمور، بل في العقائد وفي الأمور العملية، يعني في العلمية والعملية. أفلا ترون إلى أولئك الذين يستغيثون بالرسول عليه الصلاة والسلام ويكون هو أفضل من أصحابه،
حركوا في أمور عملية، وفي أيضا مسائل عملية في باب المعاملات وغيرها، حركوا كثير بعض العلماء حرك فيها النصوص من كل ارتكابا للمجاز. فنحن إذا قلنا المجاز اللغة العربية معروف والكلمات يعينها سياقها وأحوال من تكلم بها استرحنا من هذا. تغيير العمل أنهم يقولون أن الآيات تدل على كذا وكذا، ثم يحرقونها ويعملوا بمخالفة الشرع بناء على هذه الآيات أو هذه الأحاديث. وإذا يا جماعة صار الذي يستعمل اسم من حروف الجر هو الكاف وعن وعلى، واستعمل اسم وكذا عن وعلى من أجل ذا عليهما من دخل ومذ ومن اثنان حيث رفع لا سمى الله. نعم ما هو كل كان وقيده عند رسوله كمل يقول في العربية قيده كلام المؤلف ليس لا تستطيع يقول ولكنه يدل على تعريف كونه مسلم. يقول مما يدلون على أنه أسلم دخول من عليه، وعلى هذا فيكون كلام ابن مالك مطلق أنهما يستمعون من سواء دخل عليهما من أم لا، لكنه استدل بدخول من عليهما على جواب مالك مسلم. كلام الآن كلام ابن مالك وكلام الشيخ ما فرق يكفي هذا. هل من كلام ابن مالك يعطي هذا؟ ما يعطي. ولهذا قال المحسنون من كلام ابن مالك أحسن، لأنه يدل على أنها تستعمل اسم مطلقا واستدل بدخول من على هذا بخلاف كلام الشيخ. وهذا إذا ذكرنا هذا أحسن، لأن قد يفيد مثلا هم يحط كلام العرب قد يأتي من كلام العرب ما يدل على هذا. عربي. نعم. إذا وضيت سبحانه وتعالى يقول مضاف عن المدينة. مع المدينة لا حتى الأسماء المدينة تضاف إلا اسم معين من الجماعة والبشارة. أو عن التقدير صوت والجامع. أي. يعني نقدر المعنى. هو المعنى ما في الشكل لازم نقدر. ومن على يمينه اسمه من على يمينه، يعني الحرف ما له معنى بالمكان فيقدر بالمعنى ذلك. من هنا اتباعية بعضهم يقول من بمعنى الباء أي بطرق كثير في الباء مذ ومن تقدم أنهما من حروف الجر. أولا في قول ابن مالك منذ رد اللون كيوم وفاء إلى آخره، فهما من حروف الجر لكنهما يستعملان مثلا أيضا. وله الصور في بعض السياق يكون اسما وفي بعض السياق يكونان حرفا. مثلا يكون اسما قال حيث رفع أو أولي الفعل، حيث رفع يعني حيث كان الذي بعدهما مرفوعا، إذا كان الذي بعدهما مرفوعا، أو أولي الفعل أي جيء بهما بعد الفعل، فجئت مزدعا، جئت مزدعا. إذا كان ما بعدهما مرفوعا مثل جئت مذ يومان أو منذ يومان، هذا ما بعدهما مرفوع، فيكونان هنا
اثنين. نعم، تكونان اثنين على أنهما مبتدأ وما بعدهما خبر. فنقول مذ مبتدأ مبني على السكون في محل رفع. يومان خبر مبتدأ مرفوع بالألف نيابة عن الضمة لأنه مثنى، والنون هي التمييز بالمفرد. ونقول في منذ مبني على الضم بدل ما نقول مبني على السكون، لأن منذ مبني على السكون ومنذ مبني على الضم في محل رفع مبتدأ، ويومان خبر مبتدأ. كذلك إذا جاء بعد الفعل إذا ولهما فعل أوليا الفعل، يعني جعل الفعل واليا لهما. جئت مذ جئت فعل مفاعل مذ ظرف مبني على السكون في محل نصب، ودعا فعل ماض مبني على السكون وفاعله مفعول به تقديره هو. هنا أعرفناها على أنها اسم ولا حرف؟ اسم. إذن منذ ومنذ يقعان حرف جر أو حرفي جر إذا وليهما اسم مجرور، ويقعان اسمين إذا وليهما اسم مرفوع أو وليهما فعل. فالأول مثل قولك جئت مذ يومان، والثاني جئت مذ ساعة. إذا قلت جئت مذ يومين ماذا يكونان؟ يكونان حرف جر، حرف جر. فجئت مذ ساعة. وإن يجر في مضي فكمنهما، وفي الحضور معنى في سبيل. رحمه الله. الآن لما تكلم عن عملهما وأنهما يأتيان اثنين تكلم عن معناهما في حالة الجر، فقال إن يجر في مضي فكمن، وإن يجر في حضور فهما بمعنى في. طيب مثالها في المضي جئتك مذ يومين، جئتك مذ يومين المعنى من يومين، المعنى من يومين. جئتك منذ الآن المعنى في الآن، يعني في وقت هذا. فإذا قال لك قائل ما معنى منذ ومذ فقل يختلف المعنى. إن كان في ماضي فهما بمعنى من، وإن كان في حاضر فهما بمعنى في. فتبين الآن أن عملهما يكونان حرف جر ويكونان اسما ظرفين. وإذا جر أي إذا كان حرف جر فإن جر في ماضي فهما بمعنى من، وإن جر في حال فهما بمعنى في. طيب هل يجر في المستقبل؟ لا، ما يجر في المستقبل، ولذلك لم يتكلم عليه مالك. ما يمكن تقول لا آتيك منذ يومين، لأنهما إما في الحاضر وإما في الماضي، وإن جر في مضي فكمنهما، وفي الحضور معنى في سبع. الله أعلم. نعم. لا، في هذا الحال كانت اسماء، يعني على مثل إذا كانت حرف جر بس المعنى فقط. نعم. وأيضا المعنى ما تكون بمعنى من أو في إلا إذا جرت، وهي إذا جرت ما ممكن تقع على الفعل.
ولهذا قال إن جر في مضي، إذا جرت تكون حرفا ما في إشكال. نعم. قوله تعالى يا رسول الله بسم الله فيؤخذ ما هذا الفعل فهمتم سؤاله؟ قوله تعالى يعرف من المسلمون بسماحة فيؤخذ بالنواصي والأقدام. أين نائب الفاعل؟ جاء المشهور. جاء المشهور. نعم. في النواصي. في النواصي. ما أتعلم بالناس هذا. ماذا يقول؟ إلا لكن ما له دخل في هذا، لأن هذا فعل موجود فيه. يقول تأمن فيه على لا نائب الفاعل جاء مجهول وقابل من ظرف أو من مصدر أو حرف جر بنيابة حرف. نعم. ولا نبوك بعض هذه إن وجد في اللفظ مفعول به فقد يجب. هذا كلام المالك في الألفية. نعم. طيب في بعد آية ثانية تشكل فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك. عن هذا استثناء ما فيه يعني ظاهره أنه مكرر، ولم يقل لا تكلف إلا نفسك فلا تكلف إلا نفسك. فكيف نصب نائب الفاعل إلا نفسك والآية إلا نفسك. المقدر ولا المقدر؟ أي المقدر ولا المقدر؟ ما تقولون؟ طيب لا تكلف أنت إلا نفسك، يعني ما تكلف أحد، ما نكلفك إلا نفسك فقط. نعم. شو هذا الشيء الماضي في الماضي عشان دخل ما قال هنا هذا واللي بس يرجع عليه البداية ما قلنا نحن نعرف ما كيف شوف هذا ما فيه وراء ولا شيء، ما فيه وراء نصح شيء. أربعة هذه البداية من شيء يسجل مصرفة علموها احنا هم أمريكا يقول أمريكا ما لحظة وهم مصر علىها مصر خبرت من الموت. الظروف يستطيعون بالظروف يستعملان اسما ويستعملان حرفا. إذا استعمل اسما فلا يختصان بالظروف يرجعان من ضرب، لكن هي تكون ضرب، هي نفسها تكون ضرب. ويمكن أما إذا استعملت حرفا فإنها لا تدخل إلا على ضرب. قال المؤلف رحمه الله وبعد من وعن وباء زيدنا
فلم يعق عن عمل قد علم. وبعد من بعدها ظرف منصوب على الظرفية وعامله قوله زيد وقوله من بعد من بعد مضاف ومن مضاف إليه باعتبار معناها ولا لفظها؟ باعتبار معناها باعتبار لفظها معناها حرف لفظ والحروف لا يضاف إليه لكن باعتبار لفظها يعني وبعد هذا اللفظ وهو من وعن معطوف على من وباء معطوفة على من على عن لأن العطف يكون على الأول. زيد فعل ماضي مبني للفاعل ما فاعل وبين السكون في محل رفع ما نافيه زيد فعل ماضي مبني للفاعل. أنا أعرف زيد أنا أجرد ما زيد فعل ماضي مبني للفاعل الخطأ مبني بالمفعول يقول أنا مبني للفاعل ولا حضرت لا تنكر ردوا ما في شيء لا تتكلم هذا زيد لا تتكلم نعم. طيب وما الفاعل مبني السكون في محل رفع فلم يعق أي هذه الزيادة أي دخول ما فلم يعق عن عمل قد علم يعني ما عاقب على العمل دخلت عليه الناس زائدة ولا عاقبتهم على العمل والمعنى أنها تزاد ما بعد عن بعد ومن والباقي تزاد ما ولا تبطل العمل يبقى العمل على ما هو عليه. مثال عن قال الله مثال من قال الله تعالى مما خطيئاتهم أغرقوا مما خطيئاتهم اسمين حرف وما زائدة خطيئات اسم مجرور بمن وعلى التبيين خصم ضارب في آخره. هل بطل عمل من بسببنا؟ لا ما بطل. طيب وتقول منا فعله أبيد مما فعله أبيد أي من فعله أبيد أي بسببه. وكذلك عن حجاب بعدها ما ويبقى عمله. قال الله تعالى قال عما قليل ليصبحن نادمين قال عما قليل بطل عمل لا ما بطل. فنقول عما قليل عن حرف وما زائدة وقليل اسم مجرور بعن وعلى التبيين كسر ضارب في آخره. فهنا لم تتغير العمل. خطيئاتهم معرفة ولا نكرة؟ معرفة. وقليل أما قليل نكرة. إذا لا فرق بين أن يكون المجرور معرفة أو نكرة. العمل داخل سواء جرت معرفة كما في قوله أما خطيئاتهم أو نكرة كما في قوله أما قليل. كذلك الباقي زاد بعدهما ويبقى عمله. قال الله تعالى
فبما رحمة من الله لنت لهم. فبما رحمة من الله لنت لهم. بما رحمة قال بحصر وما زائدة، ورحمة اسم مجرور بالباء يعني مجرد يشتغل إلى غير بآخره. الآن لما جاءت ماء الزائدة هل بطل عمل الباء؟ ما بطل عملها. فتبين أن الفائدة الآن شمال تزاد ما بعد عن ومن والباء فلا يبطل العمل بهذه الزيادة، يبقى العمل على ما هو عليه. قال وزيد بعد رد والكاف فكف وقد يليهما وجر لم يكف. زيد الضمير يعود على ايه؟ على ما زيد بعد رد والكاف فكف عن العمل، وقد يليهما وجر لم يكف، يعني أن ما يزاد بعد رد فتكفها عن العمل، وإذا كفتها عن العمل طلبت اختصاصها بالاسم هذا الانتداب. تزاد ما بعد رد، وإذا زيدت طلبتها الاختصاص بالاسم فتدخل على الفعل. قال الله تعالى ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ربما يود فدخلت رب هنا على إيه؟ على الفعل لزيادة ماء، بينما لو كان ما فيها ماء ما تطلع على فعل، ما تقول رب يود. طيب هو مثالها داخلة على الاسم تقول ربما رجل لقيته، ربما رجل لقيته، بينما لو حذفت ماء لقيت رب رجل لقيته، لكن لما جاءت ماء بطل عمل، فوجب أن يقال ربما رجل لقيته. كيف نقول في أعرابها؟ رب حرف جر ملغى وما زائدة، ورجل مبتدأ ولقيته فعل وفاعل ومفعول به، والجملة الفعل والفاعل خبر رجل مفهوم الجماعة. كذلك الكاف نعم هنا لا هي زائدة وهي كافر، زائدة وهي كافر يعني ما له معنى، مراد الزائدة ما له معنى. وكذلك أيضا الكاف ما الزائدة الكاف وتكفها عن العمل، ودخولها على ماء كثير في كلام العامة، يعني يقولون كان مثلا كما البحر كما كذا، لكن في اللغة العربية ما هي كثيرة، إنما تدخل عليها وتكفها عن العمل، ويكون ما بعده مبتدأ ويحتاج إلى خبر. كما تقول مثلا فمن مؤمن وكافر، فمن مؤمن وكافر، فالكاف هنا حرف جر هنا زائدة، ولكنه حرف جر ملغى وما زائدة، والناس مبتدأ ومؤمن خبر مبتدأ وكافر معطوف على مؤمن فكفها عن العمل. ولكن يقول وقد يليهما ايش يليهما؟ يليهما عندكم الكاف؟ أنا عندي يليه
وهو مقتضى القناة السابقة، لأنه قال بيدنا ولم يقل بيدك، وقال وبيد بعد رتبة ولم يقل وبيدك. وعلى هذا وقد يليهما، يعني قد يليهما الزائدة، وجر لم يكف. مش معنى جر لم يكف؟ يعني معناه مع بقاء عملهما، قد يليهما مع بقاء عملهما. فتقول مثلا زيد كما البحر، زيد كما البحر، أي كالبحر. فالكاف حرف جر وما زائدة، والبحر اسم مجرور بالكاف وعلامة جره كف ظاهر في آخره. وكذلك أيضا رتبة، تقول ربما رجل لقيته، ربما رجل لقيته. أنا رجل لا أنا بنطق بقطع النظر أن يكون العمل يبقى أو ما يبقى. ربما رجل لقيته، صحيح، هذا هو أصل الآية. وربما رجل لقيته، صح، هذا معنى قوله وقد يليهما وجر لم يكف. خلاصة البيتين الآن يزادنا بعد 3 حروف من حروف الجر، وهي من وعن والباء والكاف ورب، 5 حروف، ثم 3 حروف، 3 أساس اللي تقول العمل أو يبقى العمل. أما 3 منها بالخمسة فإن العمل يبقى وكأنه ليس فيها نفس، وهي عن ومن والباء. وأما 2 منها فالأصل أنه يلغى عمله، الأصل أن يلغى عمله ولا تعمل، فهمتم؟ ولكنها قد تعمل، وهذه رد والثانية الكاف، رد والكاف. فتقول ربما رجل لقيته، وتقول في الكاف فلان كما البحر أو كالبحر. طيب إذا قال لنا قائل هل نفيد الخيار في هذه الأمور؟ نقول أما ما ورد عن العرب بالإعمال أو الإهمال فليس لنا فيه خيار، لأنه سمع هكذا. وأما ما ننشئه نحن من الكلام فلنا فيه خيار، لنا فيه خيار. وعلى هذا فالواحد منكم إذا قرأ في الكتاب وقال ربما رجل لقيت، وآخر قال ربما رجل لقيت، نقول كلامنا صحيح. إذا ما غلط، ما غلط. إذا غلط واحد أنا أقول ربما رجل لقيته قال غلط، ما شاف. أقول ما بدأ يتغلط. أقول أنا أريد الله الثاني، الوجه الثاني، مثل ما لو قلت أكرم الزيدان، أكرم الزيدان، هذا غلط. سؤال أكرم الزيدان أتخلص منه، أقول تخلص منه في وجهه. أولا أقول الزيدان اسم رجل لي كابن زيدان، ممكن؟ وإذا لم أقل ذلك وأنا أريد التثنية أتخلص فأقول أنا أريد لا أريد الله الثاني لتلزم الألف المثنى مطلقا في لغة يخلينا مثنى دائما بالألف. تقول قال الرجلان
ورأيت الرجلان وأكرمت الرجلان. حنا نحن من العرب كلهم بالله كلهم من عربي. نعم، لكن هذا من الإنسان غلط يقولها. نعم، إنما ترى نقول هذا على سبيل المجادلة، أما على سبيل الواقع فإننا يجب أن نتمشى على اللغة العربية والطريق لغة القرآن. نعم. يفتح الباب إذا الباب اخترت يفتح الوباء حتى وقفتها عن أنا عن جد الثلاثة. نعم، هذا ما هو كلام. نعم، تبقى على عمل شغل هذا الأخير ولهذا قال ألم يعق. نعم. طيب، مثالها بعد الباء. بعد الباء. نعم، من زيادة ما بعد الباء مع بقاء العمل. يبدو العربي خفيف بعد الباء. قوله تعالى فبما رحمة من الله لنت لهم. أراد الرحمن. نعم. نعم. ما رأيكم في القرآن هم في فائدة كلا ولا فائدة عملا؟ أوصله لكن فائدة معلومة عملا. ورحمة من الكتاب ولا نقدر يكون الله على وش محل دائما بإذن الله؟ مبتدأ. ما تقولون؟ طيب، وش محل؟ ما تقولون؟ في فهم رحمة. الرحمة نكرة اللي يأتي الأداء. اللي يأتي الأداء. طيب، منك؟ نعم. طيب، ألقى في قولك بما إيش معناه؟ طيب، مثالها بعد عن تعالى عما قليل عما قليل. طيب، أراد زائدة عملا. زائدة عملا. العمل هو العربي. ما زائدة إعرابا. إعرابا موجود من القرآن، موجود من الزائدة مثل وقليل من
من يعيدها؟ هذا يعني علم يفعلون نعم مرة في حوار الإنسان الزائدة ثلاث منات هنا والله طيب إنه مرفوع بثبوت النون المحذوفة النون المحذوفة. طيب ما هذا ممكن يقول بالنون، أما ثبوت النون ما يمكن ثبوت النون المحذوفة. يقول بالنون محذوفة لسؤال الإنسان والواو المحذوفة بالتقاء الساكنين فاعل اسم يصبح. طيب هنا بمين خبرها صح؟ يقول النحو صعب وطويل كلا إذا ارتقى فيه الذي لا يعلمه دلت به إلى الحضيض قدمه يريد أن يعرضه فيعجبه. طيب لكن هذا لا تقولون به البيت، هذا لا تقولون به من خصم به مع طرف النحو. أقول لا يثبتون هذه ولها أمثلة كثيرة، يعني لها أمثلة كثيرة غيرها. أصلا يثبتون أنتم عندنا الآن الواو يعني غير مستقر وحدثت النون بتوالي الأمثال. طيب وما حدث من التوكيد؟ قالوا من التوكيد يؤتى بها لمعنى، لو حدث من التوكيد فات المعنى. وش هو معنى التوكيد؟ ومن الرب جرت العادة بأنها تفتح عند الناصب والجازم ومعاني الوقاية، إذن نحذفها أهون. بقي عندنا نون التوكيد. نون التوكيد هي حرف مشدد، أليس كذلك؟ طيب الحرف المشدد أول الحرفين منه ساكن. قول تقول شد الدال الأول ساكن. لما كان أول الحرفين في المشدد ساكنا يتعب الواو والرفع أيضا ساكن، فنحذف واو الرفع، نحذف واو الرفع إن ساكنين التقيا اكتب ما سبق وإن يكن بينا حدث الواو فصارت يثبتون بعد أن حدثنا من النون والواو. واضح؟ وهذا كثير في القرآن وفي القرآن وغير القرآن. نعم
طيب يلا كمل. نادمين نادمين لا لا ما تعرف من يعرف نادمين هذا رأي يثبت لها اسم خبر مثلا الناس الراغب وتنفذ الخبر، لكن لك كان ظل ذات أضحى أصبح مالك يقول فكانت هذه ظل أصبح فهمت؟ تقول يصبح فهد من قضاء قال في الآخر قال غير الله كان غير الله. طيب هذه الباء عنه ثالث من الهنا الثاني مما خطيئاتهم اعوذ خطيئات اسم المدعو طيب خطيئات المضاف والأغرقين بالغارقين إذن الواو ما إكتاب. طيب أين متعلق مما خطيئاته؟ يعني دائما يكون متعلق بإيه؟ تعليق يعني العام إذا جيت هذا الجرم يكون متعلق بالكلام معناه أنه هو العام من يعرفون طيب وغرق ومن مش معناه مما خطيئاته طيب هذه يقول المؤلف وزيد بعد ردة والكاف بكف وقد يليهما وجبه النصب. ايش معناها عبد الله؟ أن ما زاد بعد ربع الكاف. نعم. وتكفيها على نعم. وقد تزاد ويعني. ايش مثاله؟ ربع. ربما الطالب البشير حاضرا. ربما الطالب البشير حاضرا. يتكلم عن العمل. ربما الطالب الذكي
حاضر. نعم. مثل نشر هذا اسم نشر. وقت السمود ومنذ وقتا وجرم نفسه. إذن صح المثال هذا نفسه. ربما طالب المسلمين موجودين. عرابة ربما أصدر مولد ونفسه تعلم. وطالب مبتدأ مطلوب الضم ما يفضل الضم الظاهر على أصله. وذكي صفة طالب. وفيه المرفوع مرفوع. حاضر هذا من كذا. الفعل محمد نذكر مولانا ونعلم أنه على الناس مظلوم عليه وجاهد. نعم. على الناس. بيت مستقبل به الإجابة. شرط الشرط ما زائدة من الناس ما زائدة والناس اسم الكافر وعن ذلك تنظرون في آخر. ناخذ الشكل البيت من الأخوان. وكذبت رد فجرت بعد بل والفاء وبعد الواو شاعب العمل. يقول مالك كذبت رد. منين كذبت؟ من الكلام. فتجر وهي محذوفة لكن بعد بل والفاء والواو ثلاثة حروف. تحدث رد ويبقى عملها بعد 3 أحرف بعد بل وألف والواو، لكنها بعد الواو أكثر، ولهذا قال وبعد الواو شاعد العمل. شاعد بمعنى كثر. مثالها بعد بل تقول ما رأيت رجلا فاسقا بل رجل صالح لقيته. رب رجل صالح لقيته بل رب رجل صالح لقيته. فهنا جرت وهي محذوفة بعد بل. ألف أيضا تحدث بعد ألف فتدر، وقول الشاعر فمثلك قبلى قد طرقت ومرضع فألهيتها عندي كماء مثل. الشاعر قول فمثلك قبلى، فمثلك قبلى أي فرب مثلك، فرب مثل قبلى قد طرقت. فهنا عملت رب وهي محذوفة. كذلك أيضا بعد الواو يحدث رب فتعمل بعد الواو. وقول الشاعر وليل كموج البحر أرقى خذوله علي بأنواع الهموم ليبتلي. وليل كموج البحر تقدير ورب ليل كموج البحر أرقى خذوله علي بأنواع الهموم ليبتلي. فصارت
رب الآن تدخل عليها ماء فتكف عملها، وربما لا تكف، تعمل مذكورة وتعمل محذوفة بعد 3 شروط، بعد بين والفاء والواو. أيها أكثر؟ الواو ثم الفاء ثم بين، أقلها بين. قال وقد يجر بسوى رب، قد يجر بسوى رب، المعنى قد يجر الاسم بحرف محذوف سوى رب، سوى رب، لأن رب عرف من تجر إلى محذوف، كذلك غيرها قد يجر وهو محذوف، مع أنه سبق لنا في تعدد الفعل ولزومه أنه إن حذف وإن حذف فالنص للمنجر نقلا، وفي أن وأن يضطردوا مع أن يكون تعدد تأييد. لكن الواحد إذا نسي ما كان نسي أمر عليه. نعم. المهم الأصل أنه إذا حذف حرف الجر ينسب المفعول، هذا الأصل. وقد يحذف ويبقى الجر، وذلك في رب بعد وقد يجر بسوى رب مع الحذف، وقد يجر بسوى رب لدى حذف، وقول قد يجر هذا للتقليد، يعني أنه أحيانا يجر. والأصل في اسمه الأصل ذكر الأسماء الحذف في الأصل توش الأصل أنه وإن حدث فالنصب للمنجر نقلا تقدم، لكن إذا حدث وبقى الجر فهو قليل، قد يجر بالتواعد. مثاله يقال إن وقت العباس قيل له كيف أصبحت؟ قال خير والحمد لله، خير والحمد لله، المعنى أصبحت بخير والحمد لله، فجر بالباء المحذوف، جر الاسم بالباء المحذوفة. طيب هل لنا نحن أن نفعل؟ لا، لأنه قليل في اللغة العربية، والقليل يختصر فيها السنة، ليس لنا أن نفعل. لكن لو أن واحدا منكم أخطأ وجر بحرف جر محذوف فقلنا له لما؟ قال لأنه رؤية يصلح، يصلح إذا كان رؤية في الصلاة. قال وبعضه يرى مضطردا، وبعضه أي بعض هذا العمل مع حذف الجار يرى مضطردا، يعني الذي يحدث في حرف الجر يبقى عمل الجر وهو محذوف اضطرادا، اضطرادا يعني قياس. ومثل ذلك بتمييز شمس الخبرية، تمييز شمس الخبرية هذه يقولون إنه مجرور بحرف جر محذوف، مثل أن نقول مثلا كم درهم أفنيته في الكرم، كم درهم هذه خبرية ولا بتسمية؟ كم درهم أنا أقول دراهم كثيرة أفنيتها في الكرم، كم درهم أفنيته في الكرم، هذه خبرية، وهو سمها بعضهم تكفيرية. كم الخبرية تمييزها مجهول، تمييزها مجهول. كم درهم أثنيته في الكرم، كم درهم أثنيته في الكرم. قالوا إن درهم هذا
مجروح شبه بمن المحذوفة. والدليل على أنه مجروح بمن المحذوفة أن من تدخل كثيرا على مفعوله. وكم من قرية أهلكناها، وكم من قرية، كم من فئة قليلة، قالوا فئة كثيرة، وأمثال ذلك. قالوا فهذا دليل على أن ما بعدها مجرور بمن المحذوف وهو مضطرب. وقال بعض النحويين إن المجرور بعدها مجرور بالإضافة، مجرور بالإضافة، كم مضاف والذي بعدها مضاف إليه مجرور بالإضافة، وحينئذ لا يكون فيه شاهد لما قاله ابن مالك. لكن ابن مالك رحمه الله يرى رأي السبعون في هذه المسألة، وأن تمييز كم مجرور بمن محذوفة. وقال إن الدليل على ذلك أنها تأتي مذكورة في مواضع كثيرة وبعضه يرى مضطردا. الآن إن شاء الله الدرس القادم هو درس إلا 21 بيت. يقول مقسمة يسلك واللام صلة منها سوى زينك وقت أول أو أعطي التعريف بالذي سلك.